جوه. ده كويس. بالنسبه للصحافه جدا، لان الصحافه يعتبر اللي هي لمس واقع اكتر، الناس اللي هي موجوده، يعني بشوف الناس والمشاكل الموجوده بكانها كده بكانها. الكاتب مثلا ممكن يبقى يعمل كتاب ويبقى موجود الكتاب بتاعه، بس مش كل الناس بتقراه. عارف مثلا خبر صعب كل الناس بتقرا خبر كتاب، سواء عن التمرين سواء عن الجريده، ده موجود نقدر نحل اكتر. الكاتب يعني بيشوف مشكله معينه ويحلها من وجهه نظره هو، لكن ما بيشوفش راي الناس كده. الكتاب بيبقى مقتصر على الناس. حد عاوز يقول حاجه؟ بس كده بشكل او باخر احنا وصلنا لفكره ان انا لازم اكون ملمس مع الصحافه على القليله في فتره واحد معاها او اكتر من مره، علشان اقدر ايه ابقى كاتب امام صحفي زي ما قلت. من هنا بتبقى اهميه الصحافه، وده اللي احنا هنتعلمه، سواء انت كاتب او صحفي، انت في كل الاحوال هتكون مستفيد ان شاء الله من الشغل. طيب السؤال بقى دلوقتي، هل انت فعلا صح او عندك الموهبه الصحفيه؟ في اكتر من سؤال هنا بيتقالوا وبتيجي على اذهان الناس. انا بحب اكتب مقالات، هل انا صحفي؟ لا للاسف. دي من ضمن الحاجات اللي انا شفتها كتير في جيلنا، لما عملت اعلان طلب صحفيين، جالي مثلا لو جالي 3 صحفيين فانا جالي 25 كاتب، كلهم عاوزين يكتبوا مقالات، كلهم عاوزين يبقوا علاء الاسواني وبلال فضل فيهم واحد. ما ينفعش، لان الركن الاول في الشغل الصحفي يمكن ده اللي احنا هنشوفه بعد كده، هو نقل الخبر او الستوري او القصه اللي ورا الحاجه اللي انا بشتغل عليها، هي دي اساس الصحافه. انما المقالات هي جزء من الصحافه، لكن جزء هامشي. ما بنعتدش بالصحفي كله كاتب مقالات الا لما يوصل لمرحله معينه. علاء الاسواني او بلال فضل كامثله مثلا، او يوسف فوده، هم ناس ثبتوا نفسهم من الاول في مجالهم، سواء كتاب سواء صحفيين، هم ثبتوا نفسهم من الاول بقوه، ثم بعد كده بداوا يشتغلوا في مقام المقال. انا اسمي حلو في كتابه القصص زي ما قلت لنا. هل انا صحفي؟ لا، انت مش صحفي، انت بتكتب بس باسلوب كويس، ولازم انك تتدرب على الصحافه علشان تبدا تفهم الصحافه ماشيه ازاي. انا بكتب في قسم القراءه، حتى قبل كده كتبت في قسم القراءه باي جورنال او موقع الكتروني. قسم القراءه، مقالات القراءه، مواضيع القراءه، بريد القراءه زي الدستور ما كان بيعمل، حتى هم اصلا هو عموما لو ما غسلتش كتير يعني، لان اللي بيكتب في قسم القراءه في الجرايد والمجلات مش بالضروره يكون صحفي، لان الاقسام ده هي ما بتشوفش اي حاجه بتوصل لها، يا دوب بس تستوفي بعض المعايير كده في الكتابه وفي اللغه، مش اكتر من كده. بعضنا بيشتغل على مقالات كويس، عنده مدونه. حد عنده مدونه يا جماعه؟ كويس. يجي المدونات، نام فتره مع التويتر ومع الفيسبوك، وبعد كده ان شاء الله يبدا يرجع تاني مدونه. اسمها مدونه مش على الفيسبوك. ماشي اوكي. مين؟ غريب كويس. بلا عنوان. ماشي، انا سامع، انا بفتكر بس بلا عنوان قابلتها فين ولا لا. انا المدونه بتاعتي اسمها لكم دماغكم ولا دماغي، مش عارف تسمع عنها ولا لا. سمعت عنها والله؟ كويس الحمد لله. انا هكتب لكم برضه العنوان بتاعها عشان لو حد مهتم ان هو شوفها. خدت زباله يا جماعه معلش. ان شاء الله دخلنا على الانترنت، ممكن ان احنا ايه تشوفوها، اسمها دماغي.blogspot.com. انا متاحه لكم دماغكم ولا دماغي، بكتب فيها بقالي حوالي 4 سنين. طيب لو انا عندي مدونه، عندي حساب على الفيسبوك وبيتابعوا 5-6 فلان، عندي حساب على تويتر معمول له 70,000 فولو، هل انا كده صحفي؟ لا، بس انا معايا جزء واحد من اجزاء الصحافه، ان انا قادر على توصيل الخبر. لكن هل انا قادر على رصد الخبر؟ هل انا قادر على ان انا اعمل ملف كامل من اول لاخره؟ هل لغتي، هل تكويني الشخصي، هل استعدادي يسمح ان انا اكون صحفي؟ الاجابه لا. للاسف اسالوا نفسكم انتوا صحفيين ولا لا؟ هل حد عدى الحاجات دي؟ يعني انا دلوقتي في احداث بتحصل قدامي هنا في منطقه، انا عندي صفحات تجاريه على الفيسبوك، بروح بكتب الموضوع والخبر اللي حصل قدامي وبنقل. تمام، بيحقق نسبه مشاركات، وممكن الاقي صفحات ثانيه بتنقل مني. يبقى ازاي انا مصداق في النقطه دي بقى كده، رغم ان انا استوفيت الشروط اللي هو ايه الحدث كما رايته. صدق، انا واثق ان انت صادق في نقلك، لكن هل صدقك في النقل هل بتنقله باحترافيه اللي بيكتب خبر صحفي؟ انا شخصيا ما اعتقدش، واتمنى ان انت تكون احسن من كده، تكون بتنقله فعلا
اللي نقول عليه ده، لان في شروط للخبر، في شروط للتحقيق، في شروط للموضوع الصحفي او التقرير زي اللي لسه ما هنشوف معانا دلوقتي. مش بس مجرد ان انا قريت شفت حاجه فرحت فاتح الموبايل بتاعي او اللابتوب وكتبت يا جماعه حصل كذا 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 كذا. من الاحسن انك تصوغ باسلوب كويس، ومع الوقت كمان تتعلم الصحافه الالكترونيه ازاي تعمل لنفسك متابعين اكتر من كده، تنشر نفسك، تعمل مدونه، تعمل موقع. لما تبقى واقف على اساس قوي هتقدر انك تنطلق بشكل كويس. تابع معانا شوف الدنيا ماشيه ازاي، وحتى قول لي لو انت عندك حاجه ثانيه. حد عنده طلبات؟ يبقى اول حاجه هنشتغل فيها هل انا صحفي؟ اول حاجه هل انا صحفي؟ الاستعداد الشخصي للصحفي. لازم انت من جوه تبقى فاهم ان انا مش بشتغل صحفي. انا اتخلقت عشان اكون صحفي. انا بلعب صحفي مش بشتغل صحفي. دايما دي نقطه بقولها للناس كتير. الصحافه مش شغلانه، اللي بياخدها شغلانه عشان يقبض مرتب اخر الشهر مش هيبقى صحفي. هيبقى صحفي وهيقبض وهيبقى مشهور، بس مش هيبقى مفرح، مش هيبقى جامد، مش هيتنقل عنه كويس، مش هيبقى ثابت في الشغلانه بتاعته، مش هيبقى متميز بشكل اخر. فلازم يبقى عندك استعداد شخصي ان انت تكون صحفي، وتبقى قابل المهنه دي حبيبها بعيوبها قبل مميزاتها، لان عيوبها كتير على فكره. صحافه مش شغلانه رهيبه، مش شغلانه حلوه قوي. الاسلوب الصحفي حاجه بس هو الصحفي هو المفروض يكون هو من نفسه شخصيه حلويه، يعني انت عايز بتبحث عن الخبر، عايز تجيبه، ده الفرق. بالظبط. من ضمن الحاجات اللي انا كنت هتكلم عنه بعد كده في الاستعداد حتى النفسي، ان انا ابقى حابب اعرف اللي ورا الخبر. كنت معدي في الشارع شفت خناقه، ما ينفعش انا اعدي كده السلام عليكم واعدي، لا ده انا بقف واشوف واحاول اسال ده واحاول اسال ده واكون مصادر واشوف الدنيا ماشيه معايا ازاي. الاسلوب الصح في الكتابه اللي احنا كنا بنتكلم عنه، الاسلوب نفسه لازم يكون مختلف عن ان هو مجرد اسلوب جميل، لا الاسلوب نفسه لازم يكون اسلوب صحفي، وده هنعرفه بعد كده في طريقه كتابه الخبر وطريقه اعمال التحقيق والحاجات دي كلها. الاستعداد العملي للصحافه، ان انا ابقى اكون مجهز ادواتي، موبايل، كاميرا، لابتوب، انترنت، او حتى الشغل البسيط بتاعنا الورقه والقلم، الحاجات دي كلها لازم تكون موجوده معانا علشان نقدر ان احنا نشتغل في المجال اللي احنا مخاطرين فعلا تبقى المهنه بتاعتنا صح. مهارات كمبيوتر والانترنت ده اساسي، ده اساسي مهم جدا. ان انت يبقى عندك مهارات في الانترنت، في اللغه كمان الانجليزي، لو انت هتترجم تقرير، هتترجم حاجات. اظن ما حدش عندنا عنده مشكله ضخمه مع التعاون مع الكمبيوتر. فيسبوك صلاه النبي فتح الطلب، يعني ما بقاش في حد لسه جاي بالكلام ده. هل حد حاسس ان المهارات في الكمبيوتر متدنيه او كده؟ لازم تبقى فاهم ان انت لما بتلعب صحافه في مخاطر، في محظورات قانونيه، في ناس مش عاوزه ان انت تنقل الخبر ده، في ناس معترضه على طريقه نقلك للخبر بالصوره دي. فلما واحد لازم تكون انت محترف جدا انك تكتب كل الثغرات قدامه، يبقى انت شغلك كله مظبوط، ما يعرفش ان هو يتكلم معاه في نص القيمه. ولازم تبقى فاهم ان بعد ما تظبط نفسك كل التظبيطه دي، في برضه احتمالات ان انت يمارس عليك قمع، السيطره من اهلك في البيت، يعني الناس في الشارع، الناس لسه مش متعوده على شغل المراسل الصحفي اللي ينزل الشارع يجيب اخبار ويكلم الناس والحاجات دي كلها. الناس لسه مش متعوده على الكلام ده هو. ومن الناس اللي انت بتتكلم معاهم الخبر ساعات بيكونوا متعسفين، ساعات بيكونوا كدابين، مش عارفين يقولوا الخبر صح عشان ما تضحوش او ما تقولش المشكله. دي كلها حاجات قابلنا. جاهزين؟ نبدا. حد عنده سؤال، اقتراح، تعليق، اي حاجه؟